من تريد فخامة وتريد جمال وفندق 5 نجوم، عندك الخيار الأمثل هو فندق كروش. طبعا هو يعتبر فندق كروش من أهم الفنادق الموجودة في جزيرة كيش. الريسبشن مالته كلش واسع والقعدات مالته عصرية وملكية، يتواجد به الكافتريات وجميع احتياجاتك موجودة. وهسه تعالوا يانا نشوفكم الغرف. مثل ما تلاحظون انه الغرف كلش واسعة ومريحة، والاثاث العصري من الغرف الثنائية والثلاثية. الفندق باطلالات جدا جميلة، بالاضافة الى الموقع اللي يتميز به في جزيرة كيش. وبالاضافة الفندق يحتوي على مطاعم داخلية وخارجية. خليك متميز واختار الصح مع شركة رحلة السفاري.